داك النوع ديال العيالات اللي كيبقاو كيخدموا على الرجال وهو جالس في الدار وهي خدامه عليه. اختي اش غادي نقول لك؟ واش ها bonjour ديالك اللي تيقول هذاك تحية لك زعما، ولا اختي ما فيكش النفس؟ ما فهمتش تعطيك نفسك تبقاي خدامه على واحد اللي اصلا المسؤولية كخص ربي خلقها ليه هو. واخا راه التعاون ما بين المراة والراجل شي حاجة مهمة، بالحق انا ما كيفاش كتعطي نفس المراة تشوف الراجل جالس ما خدامش ولا تكون صاحبه معاه ولا وكانت مسكينه تضرب تماره وتعطيه؟ علاش زعما؟ انا هادي ما بغاتش تدخل لي للراس، شي حد يفسرها لي ويفهمها لي، ما بغاتش تدخل لي للراس. شي سر كاين تما باللي المراة تستحمل واحد، وكاينين شي اخوات وشي نوع د العيالات الى دقوا العصا فيها وتمسح دموعها وتنوض وتخدم وتعطيه الفلوس. علاش اختي؟ فسري لي انا هاد المعادلة اللي ما بغاتش تفهم ليا وتفسر ليا. ايوا قولوا لي اختي حتى هذه ما كايناش.